السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة كارز دي 190. حنا قناة متخصصة في كل مواضيع السيارات. ما تنساوش ديروا j'aime وتشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد، واللي بغاني نتكلم له على شي سيارة يخليها لي في commentaire وانا غندير فيديو على ودو نتكلم له على السيارة. اليوم ضروري خصك تسمع هذا الفيديو الا كنتي باغي تشري سيارة مستعملة باش ما تقولبش. بزاف ديال الناس كيبغيو يشريو سيارة او لا كيقول لك انا شافها لي الميكانيك صاحبي، شي mécanicien كيعرفو يقول شافها لي. ما تنساش بلي داك الميكانيك راه يقدر يكون شاد عليك الفلوس ويديك يوريك شي طوموبيل، كنت هو سمسار يوريك شي طوموبيل، يعني باغي غير مولاها غير يتفك منها، تكون ما صالحاش، الموتور فيها ميت، دايرة كسيده، وانت كدير فيه الثقة، ولكن هما ما كيكونوش في حسن ديك الثقة اللي بنادم كيدير فيهم. يعني من الاحسن بنادم يقلب راسو، او لا حتى لا دا شي mécanicien ما يكونش هو اللي شاف له الطوموبيل، يديه شي طوموبيل يعني جديدة ما كيعرفش مولا هذاك ال mécanicien. وخصك تقلب جوانب البيبان واش الطوموبيل دايرة كسيده ولا ما دايراش، وتهز الطابيات لتحت. ماشي يقول لك انا مغلف الطوموبيل ما تعريليش، راه كتدفع فلوسك اخويا، يعني تدفع فلوسك راه خصك تشوف الطوموبيل. كيكونوا مغلفين لها الارض وهي مقسومة على جوج ومسوديه، راه بزاف البياع والشرايه كيديروا هاد الخدمة، اولا الناس صحاب الطوموبيلات، اولا السقف ديالها، السقف كتكون الطوموبيل مقلوبة ولا شي حاجة، كيحيدوا لها داك الفوقاني كامل وكيجيبوا واحد من la ferraille ويلصقوها، ولكن راه خطر على الانسان. خاصك تشوف لها حتى السقف، تعلي لها ال plafond، وتشوف الطوموبيل واش نفس اللون اللي كاين في الطوموبيل واش هو اللي تما، وتشوف الجناب واش مسودي ولا ما مسوديش. راه بزاف د الناس دارت لهم هاد القضية. وكينقصوا الطوموبيل من ال kilométrage، يعني الطوموبيل راه باينة الا كانت منقوصه من ال kilométrage على حسب الحالة ديالها. مثلا تجيب لي طوموبيل موديل 2000 وتقول لي ضاربه لي ضربه 30000 او لا 100000، راه ما تدخلش العقل، يعني راه واخا يكون بنادم كيف ما كان ما تدخلكش للدماغ ديالك يقول لك طوموبيل 2000، راه الطوموبيل باينة على الموديل ديالها والشكل ديال الطوموبيل، يعني الحالة ديالها راه كتبين الطوموبيل واش ضربه بزاف ولا ضربه غير شوية. الا كانت نقية والشكل ديالها نقي والصباغ ديال الدار راه كتبان بلي الطوموبيل راه ما ضرباش تماره. كانت الطوموبيل مكرفصه ويجي يقول لك ضربه 12000 راه ما كايناش. وبالنسبة لشي ناس كتكون تفرقات له مثلا البوله ديال هذاك الايرباك وكيمشي، شنو كيديروا بعض الاخوة الله يهديهم، كيفتح الطابلو ديال الطوموبيل حيت هذيك الايرباك ما كتبغيش تطفى، ولا كتطفيها ب diagnostic، او لا كيمشي يفتح الطابلو وكيدير عليها سكوتش كحل، شي بوله شاعلالو كيدير عليها سكوتش كحل، شي مشكل في الطوموبيل، حتى كتدي انت الطوموبيل عاد كيبان لك داك المشكل، حتى كدوز بها مده، يعني حتى كتشريها من عنده عاد كيبان لك داك المشكل راه فيها. يعني بزاف الاخوان كيديروا هاد القضية وكينقصوا ال kilométrage وكيديروا بزاف د الحلول باش يتلاعبوا على الناس. ولكن انت ملي تمشي تقلب الطوموبيل قلبها مزيان، وراه كتدفع فلوسك قلبها من تحت من فوق، ما تقولش ان الطوموبيل راه نقية كتبان لك في الشكل ديالها نقية. راه شحال من طوموبيل كتكون لا قدر الله مقسومة على جوج وكيلاقيو جوج نصوصه وتبان لك انت الطوموبيل la maison، الشكل ديالها يبان لك كلشي فيها جديد. وعلى حسب الثمن ديال الطوموبيل راه بزاف ديال الناس كيمشيو كيديروا هاد الخدمة ويطلعوا الثمن للطوموبيل. حيد الجوانب ديما، سير الجوانب ديال البيبان حيدهم وشوف ال soudure واش مازال ديال la maison ولا ال soudure ديال ال tôlier، راه باين ال soudure ديال ال tôlier من ديال la maison ديال الدار. وبزاف ديال la visite ما يقولكش انا غنديك la visite ديالي اللي كنعرف شي واحد، خصك تديها انت la visite اللي كتعرف انت، على حساب شحال من طوموبيل كتكون مدقوقه ويصيدوك فيها. يعني يكون متفاهم هو مول la visite عاطيه الفلوس ولا شي حاجة، وتدي انت الطوموبيل ديالك وتدي لهم يشوفوا لك الطوموبيل، يقول لك الطوموبيل ما فيهاش حتى مشكل، ولكن فوقاش غتعرف انت هادشي ملي غتجي تبيع الطوموبيل. او لا كتكون جوج طوموبيلات غاديين بنفس ال matricule ديالك، لا قدر الله الاخر يدير مخالفة وانت تقيد عليك. ديما خاصك تديها la visite، ما يقولكش انا كنعرف هاد la visite يلاه ندوز عنده، لا ديها اللي كتعرف نتايا باش ما يقدرش يدير معاك، ولا دور مع داك مول la visite يقول لك الطوموبيل واش فيها المشكل ولا ما فيهاش. وما تنساوش ديروا j'aime وتشتركوا في القناة، والله يوفق الجميع. وهاد الناس الله يهديهم اللي كيديروا هكا وكيغشوا خوتهم المسلمين، الله يهديهم، طلبوا لهم الهداية، راه فلوس الحرام هذيك.